السلام عليكم، شلونكم شباب؟ طبعا اليوم جيناكم مقطع جديد. طبعا يا شباب احنا قريبين ان شاء الله، قريبين عن 200 مشترك. حط لايك واشتراك. طبعا يا شباب ادري هذا المقطع راح يصير كلش قصير، راح يصير دقيقة بس. طبعا يا شباب حبيت اقول لكم هذا المقطع حتى على مود يعني قناتي ما راح تنسد، يعني دعم حتى ما يصير الدعم كلش مو زين. بس يعني شباب ان شاء الله اريدكم انتم تختارون لي اليوم بالتعليقات، يعني تختارون لي نوع المحتوى. هسه انا محتواي يعني محتواي مطشر، ساعة هيجي ساعة هيجي ساعة هيجي. اريدكم تكتبوا لي محتواي حتى على مود استمر، وانا راح انزل لكم تصويت عن المنتدى شنو محتواي المناسب يعني بالنسبة لي، gaming او كل الاشياء. انتم حطوا لي شنو تريدون. وكان معاكم اخوكم محمد حسن. Peace out.